احنا لما نقول انت جبت الدرجات المناسبه وهذا اصبح من حقك، هو حتى الدراسه من حقه يعني. هي موضوع توزيع الاحقيه، ان هذا حقك وهذا حقي. انا دائما اعلم ابني ان كل عمل يقوم به ليس من اجلي انا، بل من اجله هو. انت لما درست، لما تفوقت، مش عشاني انا، عشانك انت. والان الياس الصيفي لما تجي يتم استثمارها مش عشاني انا، عشانك انت. وبالتالي الابن لما يشعر بان كل ما يقوم به الان ليس من اجل ارضاء امي وابي فقط، وانما من اجل ان اضيف لنفسي تلك الحصيله، سواء اخذ الحصيله الثقافيه، اللغويه، الترفيهيه، ايا كانت هذه الحصيله. ولكن انا عندما دائما هذه الفلسفه اللي نريد ايضا نوصلها لاولياء الامور، ولم نعلم اياها هذه الفلسفه، هو بانني انا عندما اسعد نفسي تلقائيا اسعد امي ووالدي اذا كان بالطريقه الصحيحه. بالتالي المعادله ما نريد نقلبها انت تسوي اشياء تضغط على نفسك عشان تسعدني انا كاب وام. هي الموضوع بهذا